مرحبا دكتور مرزوق. اهلا بك فوزيه. نعم مرحبا. اذا اول اجراء اللي المفروض يقوم به الاجير في هذه الحاله بعد ما يتوصل او لا شنو يدير نعم شنو خصو يدير الاجير ملي كيتوصل بواحد الانذار او التوبيخ؟ اولا ما تنصحش نهائيا الاجير اللي كيجيه انذار او توبيخ انه يعطيه بالظهر ولا يرفض يتوصل به، حيث الاستلام ديال التوبيخ او الانذار الا جاء انذار ما تعنيش الا استلمه تعني انه قابله، لا، فالاستلام لا يفيد الا انه استلم ولا شيء اكثر من هذا. اذا من حقه يستلم وعادي يجاوب بانه تيرفض هذاك المضمون ديال داك الانذار او داك التوبيخ والسبب ديالو ويشرح وجهة النظر ديالو. فالقانون ما كيعطيش للمشغل واحد القيمة اكثر من الاجير في المساله اللي كتعلق بالانذار او التوبيخ. ماشي الا قال للمشغل صيفط له انذار او صيفط له توبيخ اذا راه داك التوبيخ صافي راه كاين، لا، فهو تيقول الكلمه ديالو بديك الانذار او بديك التوبيخ، وللاجير الحق ايضا انه يقول الكلمه ديالو على الاجابه بالاجابه على ذلك الانذار او التوبيخ. وعاد من بعد يمكن لنا نحتكموا المفتي الشغل، فملي كنجاوبوا ونرفضوا ونقول ها علاش وعلاش وعلاش وعلاش، ما تعنيش على انه راه تسجل عليا، راه تسجل بانه هو مشغل عطاني انذار وتسجل ايضا بانني جاوبته. اذا راه ما كاينش انذار مقيد عليك، خاص واحد فينا يقتنع بان الاخر عنده الحق. يمكن لنا نلتجئوا ايضا المفتي الشغل باش نحتكموه وهو اللي يقول واش فعلا كاين ما يبرر ان يكون هناك انذار او يكون هناك توبيخ. واذا اقتضى الحال يمكن الاجير ايضا يمشي حتى لعند المحكمه ويدير دعوه ديال ابطال هذاك الانذار او التوبيخ ويبدلي بوجهه النظر ديالو وبالتعليل اللي عنده وبالاثباتات اللي عنده بانه ما تستحقش هذاك الانذار او هذاك التوبيخ، ومن حقه ايضا بعد الابطال يطلب بالتعويض. يعني في نفس الدعوه كنطلبوا بالابطال والتعويض عن هذا الانذار التعسفي. اذن هذه النقطه مهمه اللي قلت ديال حيت يجيك انذار ما تقولش انا ما ناخذوش، حيت ملي ما ناخذوش يعني راني رافضه، لا، ناخذه من بعد يمكن المنازعه فيه، ما تعنيش انني قابله، فقط الا خديته وكان مضي على الاشعار بالتوصل كيعني على انني استلمت فقط، ولا يعني هذا انني قبلت مضمون ذلك الانذار او التوبيخ.